السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي وعزيزاتي، رجعت لكم حلقة جديدة وفيديو جديد على شغلة كتير عالمية وفاخرة وبدكم تنبسطوا عليها وتدعوا لي. هي عبارة عن قشر البردقان المحلى بالسكر والمغطس بالشوكولاتة مثل ما شايفين ما أحلاها. فلا تكبوا قشر البردقان بعد هذا اليوم. هلا موسم البردقان ظريف، اللهم صل على النبي. مثل شايفين أبو سراء هذا قشرته بعد ما نظفته، طبعا غسلته، سويته شاب صغيره مثل ما شايفين هدول. هلا شبتنا، هلا بكون على بركه الله. بسم الله الرحمن الرحيم، صلوا على النبي. بردقانتين هدول قشر بردقانتين، شايفين شلون؟ نغسل قشر البردقان مثل ما قلت لكم، بعدين بنحطهم بمي مغليه ل5 دقائق، بنكب الميه، بنرد بنغيرها مره ثانيه، بنحط ميه جديده بنغليها 5 دقائق ثانيه، بنرد بنكبها وبنغلي مي ثانيه وبنغسلهم فيها المي السخنه، او بنغليهم بالمي السخنه ل5 دقائق ثانيات، هيك شي 3-4 مرات حتى ايش يروح المرار من القشر. متى ما خلصت بنصفيهم. هدول بنحطهم مع 3 كاسه سكر وعصره بردقانه كامله، بنحطهم على نار واطيه منخفضه لحوالي نص ساعه لحتى يسمك السكر على البردقانات هالقشر هاد. بعدين بنحطهم على مشبكه لحتى ينشفوا شي يوم يومين، بصيروا ناشفين مثل ما شايفين هيك. ما احلاهم، لونهم حلو كتير بجنن. بعدين بنجيب شوكولاته مثل ما شايفين، بنسيخها وبنغطس جواتهم القشر هاد. بعدين بنحطهم بالبراد شي ربع ساعه نص ساعه حتى يجمد ويصير مثل ما شايفين بياخذ لعل. هذا شيء فاخر جدا، تقدروا تاكلوه انتم وتنبسطوا عليه، تقدروا تعطوه لجيرانكم واحبائكم واقربائكم. ان شاء الله جربوا بيتكم تعجبكم. قشر البردقان لا تكبوه ابدا بعد هذا اليوم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. لا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء، واذا عندكم سؤال ابعتوه على اليوتيوب.